علشان تستمر علاقتك بأي شخص لازما علاقتك تمر من 5 مراحل، ومشكلة أغلب الناس علاقتهم بتقف عند المرحلة التالتة. عند المرحلة التالتة علاقتهم بتنتهي. إذا مرت علاقتك بال5 مراحل ومرت من المرحلة التالتة وعدتها بكتير، فلازم تعرف إنها تستمر دايما، مش شهر ولا سنة ولا سنتين، لمدى الحياة إن شاء الله. لو عايز تعرف ال5 مراحل يلا بينا. السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ اول مرحلة هي الوقوع في الحب. طبعا اول ما تشوفيه او اول ما يشوفك ويقابلك ويتعرف عليك وتحس انك بتحبها جدا، وان الحياة بوجودها جميلة وكل حاجة اصبحت جميلة لانها موجودة في حياتك. المرحلة التانية هي الارتباط، بمعنى انك تقابل الشخص الاخر وتحس انك بتحبه وهو كمان يحس بنفس الاحساس، وبعد كده تبدأ تفكر في الارتباط، واذا كان ارتباط عاطفي، خطوبة، جواز، اي ان كان، المهم اصبحتوا على ارض الواقع امام بعضكم. المرحلة الثالثة اغلب العلاقات اللي بتقف عندها هي مرحلة خيبة الامل، بمعنى كل حاجة كنت تتوقعها تلاقي عكسها، بمعنى كل حاجة بالشكل اللي انت صورته داخل دماغك لم يستمر، بمعنى انك كنت تتوقع ان حياتك معاه بالكامل هتفضل جميلة. كل يوم هتلاقي نفسك سعيد جدا لان الشخص الاخر في حياتك، ولكن هتكتشف كل ده ما بيحصلش، فتتصاب بخيبة امل كبيرة جدا لانك ارتبطت بذلك الشخص، واغلب العلاقات تنتهي عند المرحلة دي. اول ما تتصاب بخيبة امل واول ما تحس اللي انت كنت عايزه مش متوقعه، انك هتسيب العلاقة او تنهيها، ده خطأ كبير جدا، لانها هي مجرد خطوة او مرحلة عادية جدا بتمر منها جميع العلاقات، ولكن الاذكياء هم الاشخاص اللي بيعدوا المرحلة دي. المرحلة الرابعة هي التقبل، هي مرحلة تحس فيها انك متقبل الشخص الاخر وتحبه، سواء بالمميزات اللي فيه او بالعيوب اللي فيه، سواء العلاقة كانت على ارض الواقع بالفعل او كنت بتحلم بيها. اخر مرحلة هي التصالح، بمعنى انك تحاول تصلح علاقتك، بمعنى انك تحاول تخلي علاقتك افضل من عليها دلوقتي، بمعنى تسأل نفسك ازاي اخلي علاقتي للاحسن والاجمل. اوكي جميل جدا، بس لازم تعرف حاجة يا صديقي ويا صديقتي ايضا، ان الشخص الاخر لازم انه يساعدك على المرور بال5 مراحل. يعني تكون انت وصلت للمرحلة الاخيرة وبدأت تصلح علاقتك مع الشخص الاخر، ولكن الشخص الاخر لسه متعلق في مرحلة خيبة الامل ومازال يحس انه علاقته بيك اختيار او يكون قرار غير صحيح. فلازما عليكم انتوا الاتنين تحاولوا المرور بال5 مراحل. يهمني اوي تعليقك في اسفل الفيديو، ايه هي اكتر مرحلة علاقتك وقفت عندها، واذا عجبك الفيديو الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس واللايك عشان يوصلك كل جديد. اشوفكم في الفيديو القادم.